تخيلوا بربع دينار بس قدرت اخذ هاي السايبه من ابو جنه، وطبعا ما كنت مصدقه واحد مصداقية ابو جنه. تخيلوا ريتا العراقية ربحت سيارة لأن جابت 4 كراتين من شبس عبوري وصورت عليهم فيديو وجابت 4 مليون مشاهدة. اليوم جبت 4 كراتين من جبس عبور لأن ابو جنة قال يا اخي شغل لي عقلك، جيب 4 مليون مشاهده على 4 كراتين مال جبس عبوري واربح سيارة سايبه 2025. هاي السايبه اللكه. حبايب لو السيارة لو ما اريد، انا داخله على السيارة. ويلا تعالوا خلينا نفتح جبس عبوري. الاول كل شيء ما طلع عنا، الثاني هم ما طلع عنا شيء، العاشر هم ما طلع عنا شيء. شلون فيك عبوري؟ وهاي طلع عنا الحرف الأول الراء، أول حرف هو حرف الراء. أكبر منك بس كلمة الله أكبر. كل سائل يسألني عنك يا غنوة حيدر، بعيوني يلقى جوابي حبك وما يتغير. حبك أحضنك جفني جبلا وانت تعبر عن حبي، جنب ما حبك يجري خلي يشهد.